السلام عليكم. كما كتشوفوا الاخوان، الكهربائي دائما في قلب الحدث، والحدث جلل اليوم هو فاتح ماي، فاتح ماي، العيد الاممي للطبقة الشغيله. وكما عوضنا الكهربائي دائما في الصفوف الاولى للمحطات النضاليه، واللي تعتبر هذا اليوم من المحطات النضاليه اللي كتعرفها البلاد ديالنا. وهذا العام الاحتفال بهذا العيد الاممي كيجي في ظروف استثنائيه، ظرفين اساسيين. الظرف الاول والاستثناء الاول هو الاحتقان اللي كيعرفوا الشارع المغربي وما كتعرفوا الشارع المغربي من ارتفاع الاسعار وقمع الحريات والاضطهاد. والظرف الثاني اللي كيهمنا ككهربائيين هو التهجم والتسلط على هذا القطاع الحساس والحيوي بتفويت القانون المشؤوم اللي كيهدف لخوصصه القطاع، واللي الكهربائي ما عندوش شك وما عندوش اختلاف بان ما غاديش يفرط حتى في شي حق وحتى شي مكتسب من حقوق ديالو. والحقوق والمكتسبات ديال الكهربائي خط احمر. ازهر اسماعيل، عضو المكتب ديال المتقاعدين ديال الجامعة الوطنية لعمال الطاقه، وعضو في المكتب ديال المتقاعدين ديال الاتحاد الجهوي ديال فاس. باسمي وباسم الاخوان ديالنا اللي في المكتب الوطني للكهرباء واللي في الاعمال الاجتماعيه، كنبلغ واحد الرسالة للمواطنين كاملين بان المكتب الوطني راه واحد منكم، وراه عنده مشكل هذه السنة هذه، الا وهو التفويت ديال القطاع ديالنا اللي راه حنا كنددوا به وما قابلينوش. وكنقول للاخوان اللي تيحاولوا باش يفرقوا الشمل ديالنا، راه ما غاديش نتفرقوا. راه الجامعة ديالنا دائما تحت اللواء ديال الاتحاد المغربي للشغل، وراه حنا متحدين ومتفقين، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نهضروا وغادي ننددوا بهذا الغلاء اللي كاين وبهذه الحالة اللي راه حنا كنعيشوا فيها، surtout الاسر المستضعفه. وحنا الكهربائيين وحدين منكم، وتنطالبوكم توقفوا معنا باش يتحيد علينا هذاك المشروع 83 21. وشكرا لكم وتبارك الله عليكم. لا للتفويت، لا، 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 ألف لا وألف لا. لا لا ثم لا للقانون المهزلة، لا لا ثم لا القانون المهزله، لا لا ثم لا القانون المهزله، لا لا المهزله، القانون المهزله، لا لا ثم لا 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 القانون المهزله. عاشت الجامعة الوطنية لعمال الطاقة. عاش عاش الاتحاد المغربي للشغل، عاش. بسم الله الرحمن الرحيم. كنحتفلوا اليوم كباقي القطاعات، حنا في قطاع الطاقة تحت لواء الجامعة الوطنية لعمال الطاقة، الاتحاد المغربي للشغل، بالعيد العمال كباقي القطاعات. وهذا العام استثنائي لقاش كيشهد المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب واحد العملية ديال التفكيك من طرف الحكومه، الشيء اللي غادي يضرب القدرة الشرائية ديال المواطن من ناحية ديال الكهرباء. وكنددوا كذلك بالاسعار وبالغلاء، وحنا ضد التفويت والخوصصه والشركات الجهوية عموما. قبل ما تخرجوا، ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا j'aime وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.